السلام عليكم. بالنسبه للبورصه انا اللي كنت جيت بها سي اون بورص ديال لا ريجيون. كيف كتعرفوا لا فرنسا كتكون اللي مقسمه دي ريجيون دي ديبارتمون. فكل ريجيون تيكون عندها واحد البودجي اللي كتخرجوا مثلا شاك اني اللي كتعاون به لي ستوديون. فكتكون على شكل اون بورس. بالنسبه لو كا ديالي انايا كانت عندي اون بورس دو لا ريجيون نوفيل اكيتان اللي كاينه في لا فرنسا. مي راه كاينين بوتيتر اللي كاينين دي ريجيون اخرين اللي حتى هما كيبروبوزيو دي بورس. في هذا الكا هذا خاصكم نتوما تكونتاكتيو لي ريجيون وشوفوا بلي راه سي سور غادي يكونوا حتى هما تيبروبوزيو دي بورس. بالنسبه لهاد لو كال ديال اليوم غنهضروا على لا بورس ديال لا ريجيون نوفيل اكيتان. فهي اون بورس اللي كتبروبوزيها هاد لا ريجيون ديال بور لي ستوديون اللي غادي يجيو يقراو ماستر 2. دونك كو بور لي ماستر 2 سواء انت كتدخل من يعني كيكون عندك ماستر 1 في المغرب وكتدفع باش دير ماستر 2 ديريكت. هذا هو لو كان اللي كنت فيه انايا. سينون كتكون عندك ديجا ماستر 2 في المغرب وكتدفع في لا دوزيام اني. انت مازال كتقرا في لا دوزيام اني ديال الماستر كتدفع باش تعاود دير ماستر 2 في لا فرنسا. الوغ عندي كلكو دوكيومون اللي غادي نعطيهم ابخي لخالد اللي غادي بارطاجيهم معكم. جو بونس غادي يكونوا لي ليان في لا ديسكريبسيون ديال لا فيديو واللي تقدروا تدخلوا ليهم وتشوفوا باش تاخذوا واحد ليدي على لا بورس. انا غنعطيكم دي جلوبال سور سكي سي باسي. كيفاش تقدروا باش تكونتاكتيو هاد الناس اللي كيجيريو هاد لا بورس هادي. اي ابري راه في لي دوكيومون كاين كلشي، كاين لي كونتاكت ديال لي جون ديال اللي كيجيرو شاك بارتي ديال لا بورس اللي غادي يعطيكم بلوس دي ديتاي. باسكو لو سوسي سي هو انه هاد لا بورس هادي ما كيبقاوش نفس لي كونديسيون. بون سي لي ميم كونديسيون ديال سيليكسيون مي اللي بغيت نقول هو بوتيتر كل عام كيبدلوا شي حاجه في لي دوكيومون، يعني كيزيدوا ان دوكيومون بارفو كيقول لك لا هاد الدوكيومون حيدوه فهمتي. دوكو حنايا غادي لي دوكيومون اللي عندنا اللي كنت جيت بهم انا في 2017 في 2017 غنشوفوهم معكم. و ابري ابري اوسي راه كاينين ديال 2019 ديال واحد الدري كان جا من بعد مني حتى هو غنحطوا لكم حتى هو لي دوكيومون باش تشوفوا بجوج. دونك اللي بغيت نقول سي اون بورس ديال 6000 اورو ماكسيموم. دونك 6000 اورو عندك اون اني. il faut pas oublier بلي راه عندك ان ستاج après 3-4 mois. Ça dépend des formations. Donc 4 mois ديال القرايه ديال اس 1 2 3 لي اس 3 ديال الماستر. عندك ان ستاج اللي انت ديجا مخلص فيه. دونك راه صافا فهمتي. راه عندك 6000 اورو اللي ديال لا بورس يعني الا قسمتيها كتعطيك واحد 600 اورو بار موا. مي ا بارتير دو لا 4e موا ديجا عندك الخاصه ديال ستاج اون بلوس. دونك سي اون بورس ما يمكنش تاخذها وتمشي تقرا في واحد المدرسه في باريس ولا واحد لونيفرسيتي في لو نور جو سي با. مي سي اون بورس ديال لي زيكول لي زونيفرسيتي اللي كاينين كو في لا ريجيون نوفيل اكيتان. فو با اوبليي سا. بحال الا خديت لو ديسبوزيتيف في الدوكيمون اللي كاين في الديسكريبتيف اللي كيتسمى بريغليمون بارتيكولير ديد ريجيونال اكيو ديتيديون اترونجير اللي فيه 2013 الفوق. ça c'est la date ديال الدوكيمون متى خرج مي كان فالابل ميم في 2017. الا خديتو هاد الدوكيمون هادو كتلقاو باللي هما كيقولوا بلي لي فورماسيون اللي يجيب لي فورماسيون ولا لي زونيفرسيتي ولي زيكول اللي ممكن تقراو فيهم دايرين ديجا اون ليست كاتبين تما 4 كاتبين سوا يونيفرسيتي دو بويتيي سوا يونيفرسيتي دو لا روشيل ايكول اوروبيان سوبيريور دو ليماج ولا ايكول ناسيونال سوبيريور دو ميكانيك اي ايرو تكنيك. دونك انت عندك لو شوا في هاد لي زيكول ولا في هاد لي زونيفرسيتي كتاخذ اون فورماسيون في هادو. ما كاينش اين فورماسيون مهم خصها تكون في هاد ليكول ولا في هاد لونيفرسيتي. ما يمكنش تمشي لشي يونيفرسيتي اخرى.
اللي بغيت نشير ليه هو انه في لو دوكيمون جديد ديال 2019 ما كاتبينش هاد لا ليست، كاتبين غير لي زونيفرسيتي و لي زيكول اللي كاينين في لا ريجيون نوفيل اكيتين. دونك جون سي با في هاد لا ريجيون اكيتين واش كاينين دي زونيفرسيتي اخرين اللي تزادوا، واش كاينه اون ايكول اخرى اللي تزاد. دونك نتوما اللي خصكم بون قلبوا شوفوا ديروا لي زيتابليسمون ديال نوفيل اكيتين وشوفوا لا ليست ديال لي زيتابليسمون وشوفوا لي كل اللي عجبكم ولا اللي فيها لا فورماسيون اللي نتوما كتقراو فيها بيولوجي مات جو سي با انفورماتيك كلشي وي. الوغ من بعد غنرجعوا كيفاش كديبوزي الدوسي ديالك، كيفاش كتكون يعني كيفاش كتكون لا سيليكسيون. سكو جو فو دير هو انه كوم تو بحال كاع لي بورس اللي كاينين كتكون ان سيليكسيون، يعني راه كيكونوا الناس ما يمكنش انهم كياخذوا كلشي. وواحد الحاجه راه ما تيكونش غير المغرب، يعني كيكونوا وحدين اخرين، كيكونوا الناس اللي جايين من لي بي اخرين. دونك هنايا في هاد لا بورس هادي باغ اكزومبل كتكون لا سيليكسيون على كتكون لا كاليتي اكاديميك اللي نورمال في كاع لي بورس كيشوفوها. دونك كيشوفوا لو ريزولتا يونيفرسيتير، الباركور بروفيسيونيل، واش كنتي دي ستاج اكسيتيرا، ماشي غير لي نوت. كيكون اوسي دي لونغ، واش عندك دي لونغ اكسيتيرا. هادشي راه كاملو كتعمروا ليهم في واحد الدوسي اللي غادي نبارطاجيو معاكم، تفهمنا، هما كيعرفوا كامل هادشي من داك الدوسي اللي كتعمر، شنو دوزتي، شنو عندك كوم سيرتيفيكات لونغ وهادشي كامل. وي الوغ 2 سكوند باش نقلب على ديك البلاصه اللي كاتبين فيها. وي باقي كنعقل فيها فوالا الكوتي لانغويستيك، فيها لي كونترانت بودجيتير، زعما واش الواحد واش هو عنده عاوتاني باش يزيد ديال الفلوس ولا لا. دونك هادشي كاملو كيتخاد بالاعتبار، حيتاش كاين غير كاين تريتمون دوسي، هادشي اللي كاين باش الواحد كيتقبل. الوغ بحال مثلا هادشي راه كاين في لي دوكيمون، الكلاسمون اللي تيكون بحال مثلا تيديروا كلاسمون على 100 بوين. الناس اللي غادي يجيو مثلا اللي كيقرا هو الماستر 1 ديجا في المغرب وغادي يجي يدير ديريكتومون ماستر 2، ما غاديش يكون عنده نفس لي بوين اللي بحال شي واحد كيقرا الماستر 2 في المغرب وجاي غادي يعاود الماستر 2. دونك راه كاين كلشي في لو دوكيمون اكسبليكي. كاين لا كاليتي اكاديميك سور 25 بوين، لي نوت، لي ستاج، سي في ديالك. كاين بريوريتي ديال ليتابليسمون، حيت كما قلت لك سي اون ريجيون، سي اون ريجيون عندها دي كوبيراسيون مع دي ريجيون في المغرب. دونك مثلا الا كنتي جيتي من لا ريجيون ديال مراكش اسفي كيكون عندك ان افونتاج على لي زوتر ريجيون، ماشي بحال مثلا الا جيتي من كازا ولا جيتي من اكادير. مي توجور اون شانس، يعني ماشي تقول نو انايا من كازابلانكا دونك ما غاديش ياخذوني ولا نو با دو تو. انا جيت من مراكش قريت بها. يا سي ان امي اللي كان تيقرا في اليونيفرسيتي ديال طنجه، هو اللي جا مورايا. دونك وطنجه ما عندهاش اون كوبيراسيون فهمتي، مي دوكو كاينه اون شانس ديما. وي بيان سور. كاين لا كاباسيتي لينغويستيك. دونك الا كنتي دونك فرونسي سي نورمال، مادام غتكون جي غتقرا دونك راه كتهضر فرونسي. الا كنتي كتقرا ولا كتعرف الاسبانيول لونجلي ولا دوطخ لونغ، خصك ديرهم في هذاك واحد لو دوكيمون اللي تكتب ليهم شنو كتهضر واش من نيفو عندك. واحد الحاجه ميم سي ما عندكش لاتيستاسيون، الا كنتي كتهضر غير كتبوا في هذيك لو دوكيمون. راه كاين واحد لو دوكيمون وورد فيه واحد الطابلو، ميم سي انه ما كتهضرش مثلا كتهضر بالانجلي مي ما عندكش اون اتيستاسيون اللي كتجوستيفي بها، با دو سوسي كتب انجلي. Je pense c'est sur 5, tu mets je sais pas moi 4 sur 5 ou 3 voilà. Sur 5 etc. Donc après valeur académique, donc il y a c'est ça la sélection كتدار على هاد لي كريتير هادو. دونك قلنا بلي كاين واحد الدوسي اللي كتعمرو، راه غادي يبان لكم تما سميتو اكوي ديتيديون اترونجير، اللي فيه واحد البلاصه كدير فيها لا فوتو كاينه ا دغوات.
اي ابخي راه كتعمر فيه السميه كنيه ديالك اكسيتيرا. كاين طابلو فيه لي ديبلوم اللي خديتي مثلا الباك انت خديتي اش من مونسيون اش من يونيفرسيتي كتبعوا ليسونس كتبعوا الا كان عندك ان ماستر 1 فين كديروا. كاين عاوتاني واحد لا بارتي لا ليتابليسمون اللي انت كتقرا فيها دابا كتعمر لادريس ديالها التليفون الدبلوم اللي انت كتبريباري فيه لاني اكسيتيرا. كاينه البلاصه ديال لي لونغ كتعمرها حتى هي ليكسبيريونس بروفيسيونيل الا عندك ناسيونال اي انترناسيونال الا ديجا عندك دي ستاج خصك ديرهم تكتبهم تما. الا عندك دي ستاج انترناسيونال حتى هما تكتبهم. الا كنتي داير ان سيجور على ليترونجي جو سي با درتي شي ستاج برا ولا سيجور في ليترونجي خصك ديرو حتى هو تيبين بلي عندك اون اكسبيريونس مع يعني فوالا انفيرونمون. قلنا لي لونغ اي ابري كاينه واحد لو طابلو فيه اش من ديبلوم اللي بغيتي دير ابري بهاد لا بورس. كاين ماستر 2 بروفيسيونيل دونك الا كنتي انت ناوي دير ان ماستر 2 بروفيسيونيل. كاين ماستر دو ريشيرش دونك بحال هذاك سيونسي تكنيك ولا ديال لي فاك عادي. كاين دومين كاين سيونس سوسيال سيونتيفيك تكنيك دروا. دونك ما كاينش واحد لا فورماسيون لا بورس كتعطى لونيفرسيتي مي انت تشوزي فورماسيون اللي بغيتي. ابري كاينه واحد البلاصه اللي تري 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 امبورطونط اللي هي بروجي ديتود. كيقول لك اكسبريمي البروجي ديتود مثلا علاش بصيغه اخرى علاش كتقرا فهمتي علاش انت بغيتي هاد البورس هادي علاش بغيتي تقرا علاش كتقرا شنو هو البروجي ديالك شنو بغيتي دير من بعد فهمتي. ابري كاين اشنا هما علاش بور كيل ريزون سويتو بينيفيسي دو سيت بورس علاش بغيتي هاد لا بورس هادي علاش حنا بغينا نعطيوك هاد لي بورس وعلاش ما تقراش نورمال فهمتي. يعني هادشي خصك تجوستيفيه مثلا بغيتي لا بورس باش انه هاد لا بورس غادي تبريزونتي لك واحد لي كبيره انك تجي تقرا في واحد لي بيي اللي مديفلوبي او نيفو مثلا اقتصادي اكسيتيرا. يعني خصك تبين بني هاد لا بورس هادي غادي فريمون تعاونك في البروجي ديتود ديالك. في الاول اكسبريميتي البروجي ثاني كيسولك علاش بغيتي لا بورس حتى تلي لا بورس مع البروجي ديتود ديالك تقول لهم بلي باش انا هذاك البروجي اللي كتبت انا في الاول يتحقق خصني هاد لا بورس هادي هي اللي غادي دير لي البروجي ديالي. قال لك qu'il est donc qu'il est lien avec votre futur projet professionnel وهاد لاني ديتود. هاد لاني ديتود اللي شوزيتيها انت شنو هي العلاقه بينها وبين البروجي ديتود ديالك. ما يمكنش انت بغيتي تقرا قلتي باللي في البروجي ديتود ديالك بغيتي دير مثلا اون تيز ابري وبديرها في المات و ابري كاين واحد اش تيقولوا لها واحد كايناش كوهيرونس ما بين البروجي ديتود ديالك وداكشي اللي كتقول بالنسبه لا بورس وبالنسبه اللي بغيتي دير ابري. انت يعني خصك يكون داكشي متناسق ماشي غير بغيتي لا بورس غير هكاك غير باش تجي باش تقرا بيان سور فوا اوتومونتي واي. اي ابري قال لك علاش هاد لا ريجيون هادو علاش بغيتي هاد لا ريجيون علاش لا فرنسا علاش مثلا بغيتي تجي تقرا في لا فرنسا وماشي نوترو ريجيون. هادشي سامبل غادي تقلب غير على ريجيون نوفيل اكيتان شنو هما لي زافونتاج ديالها غتقول لا فرنسا بلي راه جات او ميليو ديال لوروب وبلي راه هي لو سونتر ديال ليكونومي اكسيتيرا. شي راه ساهل انه جوستيفيه حيت اصلا الا ما كنتيش قادر انك تجاوب على هاد لي كيستيون راه سي ان بروبليم. يعني كاين شي حاجه ماشي هي هذيك سون بارلي د لا بورس سون بارلي الا ما كنتيش عارف انك تجاوب على هاد لي كيستيون هادو كاينه شي حاجه ماشي تاع هذيك يعني في طون بروجي. وابري كاينه لا بارتي ايتابليسمون داكوي. ليتابليسمون داكوي غتعمر انت ديجا ايدونتيفيتي هذيك ليتابليسمون اللي بغيتيها واللي فيها لا فورماسيون ديالك. دونك غتكون عارف لادريس ديالها الا قلبتي جوجل غادي يعطيك لادريس ديالها ولا في لو سيت ديالها كاين لادريس تليفون ليميل او لانتيتولي اكزاكت ديال لا فورماسيون. هذيك لا فورماسيون اللي بغيتي راه كدير لانتيتولي ديالها نون ديال ريسبونسابل ديالها كاين كلشي في لو سيت ديال لونيفرسيتي اللي انت ديجا اختاريتيها. كاين لي فونكسيون هذيك فونكسيون زعما الفونكسيون ديال داك لو ريسبونسابل اشنو واش سي ان بروف شيرشور ولا سي ان ميتر دو كونفيرونس ولا راه كيكون ملي كتدخل لو سيت ديال لونيفرسيتي كتقلب على لو بروف راه كيعطيوك لي فونكسيون ديالو. تاتي dispositif d'accueil classement des établissements
Et après, pour la bourse, قلنا فيها 6000 euros. Donc 6000 euros كي ملي كتكون ديجا ملي كتكون قبلتي وجيتي لهنايا ملي جيتي بديتي غادي تقرا غنرجعوا ابري كيفاش غادي دير لو دوسي مي ماتنون ايماجين بلي راك تقبلتي كتجي الوغ الفو ما غاديش ماشي كي كتجي ولا انت مازال في المغرب كيعطيوك لا بورس سي امبوسيبل دونك كتجي لهنايا كتجيب معاك يعني واحد لا سوم اللي غتقدر تسلك بها كما كنقولوا بوندون 2 موا مينيموم 2 موا حيت في هذوك لي 2 موا الاولين انت مازال ما عندكش لا بورس دونك كتجي كيخصك تخلص اللواي ديالك دونك كتحل الكونت بونكير في لا بنك اللي اختاريتيها كتقيد في لافاك اي ابري ملي كتقيد في لافاك كتمشي لواحد السيرفيس في لافاك سميتو السيرفيس دي ريلاسيون انترناسيونال هذاك كتمشي عنده ديجا كنتي انت اون كونتاكت معاه فاش كنتي كتصاوب الدوسي راه كنتي اون كونتاكت معاه راه كيعرفوك كتمشي عندهم كيخرجوا لك الكونطرا ديال لا بورس ديجا مسينيا من عند دويان ديال لونيفرسيتي كتجي انت غير كتسنيها هذيك السيناتور كتعني بلي نتايا راه جيتي راه انت كاين هنايا فهمتي منين كتسنيها هي كتكلف بالباقي ديك لا بيرسون اللي كاين تما راه كيتكلف كيصيفطها سميتو السيرفيس ديال لي بورس اللي كاين في بواتي كاين في يعني السونتر ديالهم كاين في بواتي اي ابري انت راه ديجا في هذيك لو كونطرا كاين واحد لونو اللي كيتكلف بهذيك لا بورس ديالك انت في هذيك لونيفرسيتي مره كتصيفط ليه مثلا كتقول ليه واش جاكم الدوسي ديالنا الا قال لك سي بون راه لو دوسي جانا وبلي راه اون اون تران دو لو تريتي اكسيتيرا من بعد راه كتجيك لا بورس ديريك راه حيت انت كتعطيهم الغيب كتعطيهم كلشي في هذاك الدوسي من بعد كتجيك لا بورس هذيك لا بورس كتجيك 80% في الدقه الاولى يعني راه ماشي كيعطيوك 6000 دقه في لا بروميير فوا وما كيعطيوكش 600 اورو بار موا ما كيفرقوهاش كيعطيوك 80% في المره الاولى انت كتجيري وكتبقى فوالا انت كتجيري هذيك 80% يعني كتخلص منها الكرا لي ديبونس ديال شاك جور لي كورس اكسيتيرا و ابري كتبقى لك واحد 1200 اورو هذيك 1200 اورو كيعطيوها لك في الاخر ديال لاني ملي كتكون انت ساليتي ودوزتي ستاج ملي كدوز ستاج كتكون عندك واحد الرابور اللي ساليتيه اللي كتبتيه هذاك الرابور خصك تصيفطوا ليهم هادو السيرفيس ديال لا بورس يعني كتامبريمي الرابور ديالك انت ديجا راك سوتنيتي سي بون كتامبريميه كتكون عندك كتطلب واحد لاتيستاسيون ديال لاسيدويتي اللي زعما بلي انك راك العام كله كنتي كتقرا ما كنتيش غير كدور ولا سميت راه كيعطيها لك الريسبونسابل ديال الفورماسيون هادشي كتصيفطوا لا ريجيون راه كاينه لادريس راه كلشي في لي ديسبوزيتيف في داك الديسبوزيتيف كتصيفطوا ليهم وهما كيشوفوا هذاك الرابور بلي راك دوزتي ستاج بلي راه سي فريمون بلي راك كنتي كتقرا العام راك قريتي العام اي ابري راه كيفيرسيو لك داكشي اللي بقى لي 1200 كتفيرسا لك في الكونت ديالك اللي ديجا كومونيكيتي حيت فاش جيتي قلنا بلي راك صاوبتي الكونت بونكير والغيب ديالك راه عطيتيه في الدوسي donc c'est comme ça et après alors pour le dossier c'est bon alors pour le dossier fait quatre documents كاين لو دوسيي اللي خصك تعمرو هو واحد دوسيي دوك وورد راه كاين في الليا يعني هو هذاك الدوكيمون اللي فيه لي طابلو علاش هادي علاش غادي تقرا هنا علاش هذاك الدوكيمون كتعمرو كدير فيه تصويرتك كاين une lettre de recommandation de l'établissement d'origine donc une lettre de recommandation اللي كيعطيها لك الريسبونسابل ديالك لي ريسبونسابل ديال الفورماسيون ديالك راه كيكونوا كطلب منهم ليتر ريكومونداسيون بلي انت راه بغيتي تدفع لواحد لا بورس وخاصك ليتر ريكومونداسيون كيديرها لك ابري كاين لو بودجي بروفيزيونيل دو لاني ديتود يعني البودجي هو غير واحد لا فوي كدير فيها مثلا هذيك 6000 اورو كيفاش انت غادي تجيريها فهمتي كدير واحد لو طابلو كدير لهم مثلا انا الوايي بغيت نخلص فيه 300 اورو كدير لوايي لا كولون اخرى كدير فيها 300 اورو ديبونس ديال بار سيمين مثلا لي كورس كتقول مثلا انايا عندي 200 اورو ديال لي كورس بار موا
يعني غادي ناكل في لي كورس كلشي عندي 200 اورو. ابري كدير واحد 50 اورو ديال مثلا جو سي با ترونسبور غير هكا. اي ابري كاينين الناس نورمالمون اللي كيجيو كيقول لك انايا راه لا فامي غادي تعاوني ب 200 اورو 200 باردون ب 500 اورو بار موا ولا هادشي حنا ما درناش. يعني حنا ما زدنا والو ما درنا والو في داك البيدجي. و جو ريكوموند بلي ما جو فو كونساي بلي ما ديروهاش، بقاو في ديك 6000 اورو ما تزيدوش شي حاجه ميم في البيدجي من بلي لا فامي ديالكم ممكن انها كتعاونكم. سي بريفيرابل انكم ما تهضروش على هادشي في لي بابي. خليو 6000 اورو divisé 6000 euros normal, 300 euros par le loyer, 200 euros pour les courses, 200 euros par mois. Après, ديروا 50 euros ديال les dépenses les transports, l'opérateur téléphonique, كلشي. Ouais. Après, il y a une lettre du directeur universitaire de l'établissement d'accueil en niveau électricien des consonnes. Bon, غيخصكم واحد اللتر اللي غيعطيها لكم هذاك اللي كاين في لونيفرسيتي، ماشي ديالكم لونيفرسيتي اللي غتمشيو ليها نتوما. غيعطيكم لا لتر باللي هو يعني الدويان ديال ديك لونيفرسيتي ولا ديك ليكول باللي هو لي بري انه يستقبلكم في هذيك ليكول ديالو ولا هذيك لونيفرسيتي ديالو. بحال هادشي سي فاسيل. نعطيكم كيفاش خاصكم ديروا. مثلا vous avez les papiers. خديتوا هاد لي ديسبوزيتيف خاصكم maintenant les papiers. Déjà les papiers خاصكم tout ce qui est les relevés de notes. يعني السي في ديالكم لي ستاج الا درتوهم غيكون عندكم اش تكونوا هذوك لي بابي كيعطيك ملي كدوز ستاج اتيستاسيون دو ستاج حتى هي غتكون عندكم. الا عندكم شي ديبلوم في لا لونغ غادي تاخذوه حتى هو. اي ابري هادشي غادي قبل كاع ما تكونتاكتيو نتوما لا بورس غادي تكونتاكتيو لو دويان ديال هذيك افون ميم لو دويان غادي تكونتاكتيو لو ريسبونسابل ديال لا فورماسيون. مثلا انايا بغيت ندير ان ماستر 2 في انفورماتيك ديفلوبمون مثلا. غنشوف هذيك لونيفرسيتي شفت الماستر عجبني اكسيتيرا غنشوف الريسبونسابل غنشوف لو ميل ديال الريسبونسابل غنكتب ليه نقول ليه فوالا بونجور. Il faut faire vraiment attention à la communication في l'email, c'est très important. Il faut être professionnel. إلا ما كنتوش كتكتبوا مزيان في الميل يعني إلا ما كنتوش بروفيسيونيل في الميل يقدر لا بيرسون ما يجاوبكمش كاع. يعني يشوف الميل كيفاش انك كتهضر كيفاش كتكتب يقدر ما يجاوبكش يعني يدوز هكاك وما يجاوبكش. Il faut faire attention. في الميل كتكتب ليه مثلا بونجور فوالا. توجور في الميل خصك يفو يعني تبريزونتي راسك في الاول. جامي تدخل في الموضوع كوم سا انايا عندي اون بورس كنقرا هنا وبغيت اون بورس جامي فو يعني كتبريزونتي راسك في الاول. فوالا جو مابيل اكس بلي راه ايتيديون في المغرب في لونيفرسيتي اكس وبلي راك انت لقيتي واحد لا بورس اللي سميتها نوفيل اكيتان ولا لقيتيها في واحد لا ريجيون و تي انتريسي بلا فورماسيون اللي كاينه في هذاك اللي هو ريسبونسابل عليها. يعني كتمنوا انفورماسيون بتقول ليه بلي راه انا بغيت ندفع لهاد لا بورس هادي مي باغ كونطخ هاد كيخصني اون اكسبتاسيون ديال الماستر. فهمتي كل انا خاصني اون اكسبتاسيون ديال الماستر ديال الريسبونسابل ديال الماستر اللي خاصني نديرها في لو دوسي. اصلا هاد الاكسبتاسيون غادي تخصك ابري في الفيزا. غير خاصك تشوف واش هو انه كيفاش غيجاوبك واش انه مستعد انه يتودي لو دوسي ديالك ديك الساعه يعني بلا ما يتسنى ابري يعني يتودي لا دوسي ديالك في دون لا سيمين وانه يقول لك سي بون يعني يكتب لك une lettre d'acceptation يصيفطها لك ديك الساعه. سينو يقدر يقول لك واحد الحاجه اخرى يقدر يقول لك نو مو انا جو بريفير انك ديبوزي في كومبيس فرونس يعني دير بروسيدور كومبيس فرونس من الاول. يعني يقول لك اختار اليونيفرسيتي وحنا غادي نشوفوا الا اختاريتي سي بون. شوف معاه يعني غير في الميل لا كومونيكاسيون سي فريمون تري سامبل. ماشي بحال في المغرب كتصيفط لشي واحد في المغرب ما عمرو يجاوبك ما سي فاسيل. ابري هو غادي يقول لك شنو كاين سوا يقول لك سي بون راه شفت في الميل كدير لي بابي ديالك كدير لي رولفي دو نوت ديالك كدير عندك شي سي في باش تبين بلي انك فريمون انتريسي وبلي هاد لا فورماسيون راه عاجبك وبغيتي ديرها. دونك سوا هو كيقول لك سي بون انا شفت لو دوسي ديالك وبلي راه مزيان وانا مستعد انا ندير لك اون ليتر داكسبتاسيون
sinon راه غادي يقول لك لا جو بريفير que tu passes la procédure Campus France اللي عاديه. الوغ هنايا هاد لا بارتي هادي حيدناها دونك سواء عندك اون اكسبتاسيون سواء يقول لك باس بار لا بروسيدور كومبيس فرانس. كيبقى لك ماتنون لا بارتي يعني الدويان. هنا الدويان كتصيفط ليه غير اون ميل كتقول ليه بلي راه كاينه هاد لا بورصه هادي وبلي راه عندي راه انتريس انني ندير هاد لا فورماسيون هادي وكدير اون جوان كدير الميل ديال هذاك الريسبونسابل اون جوان الميل اللي صيفط للدويان وكتقول ليه بلي راه المفو اش يقولوا المفو اون ليتر. هنا كتجي une lettre de directeur universitaire de l'établissement d'accueil en Nouvelle-Aquitaine indiquant son intention d'accueil d'étudiants en précisant la formation concernée. كتقول لي بلي خاصني هاد الليتر هادي باش نقدر انني ندير هاد لا فورماسيون هادي. وراه كلشي الا ما كانش فاهم راه هو غادي يصيفط لك مي راه كيجاوب امبوسيبل انه ما يجاوبكش. خصك غير تكون تا كلير وكتكتب مزيان في الايميل تكون بروفيسيونيل. راه امبوسيبل الا ما كانش كاع انه فاهم هذاك الشيء اللي كتهضر عليه نتايا راه غادي يقول لك اسكو vous pouvez me préciser beaucoup plus ce que vous voulez ou يعني شنو فريمون انايا اللي مطلوب مني. لو بير فريمون لو بير راه كاين تليفون. راه كتهز التليفون وتدور راه ما كاينش سي با يعني راه ماشي شي حاجه اللي صعيبه. الوغ دابا عندك هاد لو دوكيمون عندك دوسي دوم لي رومبلي عندك ليتر دو ريكومونداسيون ديال ليتابليسمون ديالك عندك البيدجي بروفيزيونيل اللي انت درتيه يعني راه درتي طابلو صغير نقدر نصيفط لكم ان اكزومبلير صاوبتيه نتايا وتتبقى لك ديك الليتر ديال لاكسبتاسيون ديال الماستر اللي سوا هذاك الريسبونسابل اللي انت بقيتي معاه اون كونتاكت بيان سور سوا غيصيفطها لك ديريكت اللي كيديرها هو ويسنيها ممكن انايا في لوكا ديالي هو كتبها ليا سنا فيها صيفطها ليا. وكتبقى لك هذيك ديال الدويان حتى هي سوا هو راه نورمالمون غيصيفطها لك يعني غيشوف غير مع الريسبونسابل اللي هو اللي داكور. بارفوا هو كيصيفطها لك بلا ما يشوف مع الريسبونسابل ما والو يعني كتشوف غير انت واش الماستر انه هو بعد الماستر غيقبلك حيت بارفوا tu peux avoir la bourse وما نقبلوش انت في الماستر حيت هادو دو شوز ديفيرون فهمتي. يعني خصك تشوف مع الماستر دابور واش انه باغي يقبلك واش انت الدوسي ديالك في الماستر غادي يدوز يعني مزيان الريسبونسابل انه اللي داكور انه يقبلك. الا كان مزيان سي بون داكشي كامل فاسيل. لاكسبتاسيون في الماستر صعب من لاكسبتاسيون في لا بورس يعني خصك تشوف الماستر هو الاول واش انت مزيان واش غادي ياخذك. الا تخدتي في الماستر لا بورس جو بونس كو سي تري فاسيل الا عندك لي دوكيمون كتصيفطهم لا بورس. دونك دابا عندك هاد لو دوكيمون كاملين اشنو كدير منين عندك هاد لو دوكيمون كاملين كتاخذهم كتصيفطهم للسيرفيس دو ريلاسيون انترناسيونال اللي كاين في هذيك لونيفرسيتي ولا في ليكول ديالك. ما كتصيفطهمش لا بورس كتصيفطهم لهذيك السيرفيس وهو كيتكلف هو كيصيفطهم لا بورس وكتسنى صافي كتسنى كتبقى اون كونتاكت مع ديك لا دام ولا لو مسيو اللي كيجيري هاد لا بارتي ديال لي بورس. كتمرة مثلا كدوز 2 سيمين ولا 3 سيمين كتصيفط ليه كتقول ليه مثلا راه واش بغيت نعرف لافونسمون واش كاين شي روتور ولا لا سوا تيقول لك نو راه لا روتور غيكون عندي من هنا السيمانه ولا مازال ما جانيش روتور. مي ملي كيجي الروتور كتجي واحد لاكسبتاسيون ديال لا بورس هادي اخر بابي اللي غادي يجيك انت حيت ديجا عندك لاكسبتاسيون في الماستر اللي كتبها لك الريسبونسابل حيت هاد لاكسبتاسيون انت ما محتاجهاش باش ديرها في سميتو في لا بورس. تقدر ديرها مي ما محتاجهاش فهمتي حيت يقدر انت علاش قلت لك يقدر تكون عندك لا بورس وما يكونش عندك الماستر ما تكونش مقبول في الماستر. هو الماستر لا بورس كيشوف غير واش انت عندك لو نيفو يتيعطيك لا بورس. ابخي شوف انت مع الماستر واش لو ريسبونسابل انه هو اللي بري انه يقبلك ولا لا. دونك انت ديجا عندك لي بابي الاولين كتسنى غير لا بورس كتجيك لا بورس سي بون كتاخذ لي بابي ديالك كتمشي لكومبيس فرانس كتمشي لا بارتي ديريكتومون جو سوي اكسبتي ما كديرش نفس بحال الاخرين. بارفوا راه كيفوت الوقت على دوك ديال كومبيس فرانس دوك اللي كيديروا لا بروسيدور نورمال اللي كيجيو يقراو كيفوت الوقت عليها كيقول لك صافي راه تسد مي انت راه ماشي في هذا لوكا هذا ماشي نفس لوكا. انت كتمشي كتحل الكونت كتدخل ديريكتومون جو سوي اكسبتي كتحط لاكسبتاسيون ديالك ديال الماستر
كتحط لا بورس بارفوا ميم ديال ديك لا بورس. انا ما كنتش كاع درتها، ما عقلتش ما كنتش درتها، ما قالوا لي بلا ما ديرها في هذيك كومبيس فرونس. كدير كتعمر داكشي ديال كومبيس فرونس سي بون، كتفاليدي تعيطوا لك نهار لونتروتيان. واحد الحاجه نسيتها، هاد لا بورس هذا انت ماشي معفي من تي سي اف ولا تيست لونغ، انت ماشي معفي منه، يعني خصك دوز لو تيست ديال لونغ. هادشي كله ما كدوزو حتى كتكون ديجا انت مقبول في لا بورس، مقبول في الماستر، يعني انت ما كتخسر حتى شي حاجه من الفلوس، كتكون انت متيقن بلي انك ديجا راك تقبلتي. يعني حتى كتجيك لاكسبتاسيون ديال لا بورس، عاد كتمشي لكومبيس فرونس، عاد كتخلص كومبيس فرونس، عاد كتخلص تي سي اف، وهادو كديرهم في البروفيل ديالك. كيعيطوا لك لونتروتيان ديال كومبيس فرونس اللي تري فاسيل، ما فيه حتى شي حاجه، كتقول لهم بلي عندي اون بورس بغيت نمشي نقرا، سي تري فاسيل صافي، كيفاليديو ليك، كدوز البروسيدور نورمال، كتمشي كدير الفيزا. دونك هادشي اللي كاين. ما عرفتش واش باقي عندي شي حاجه اخرى. لا ديرنيير شوز في هاد لا فيديو هادي هي لي كونتاكت، وواحد الحاجه غادي نهضر عليها. دونك في هادوك لي دوكيومون اللي مبارطاجين كاينين دو بيرسون، كاين ليميل ديالهم اللي مكلفين بلي بورس اللي كاينين هنايا ديال سيرفيس موبيليتي انترناسيونال اللي كيتكلفوا بهاد لي بورس هادو. عندك ليميل ديالهم، عندك التليفون ديالهم، طلب كاع لي زانفو، راه يعطيوك لي زانفو على الموبيليتي. غير الفو ريسبكتي هذيك لا بارتي اللي قلت على الميل، انك تبريزونتي راسك فاش تقراو بلي راك بغيتي هاد لا بورس، واللي لقيتي هاد لا بورس هادي يمكن كاع تجواني هاد الديسبوزيتيف في الميل باش تبين ليهم على شنو كتهضر، شنو البورس علاش كتهضر. تقول لهم مثلا راه لقيت هاد الديسبوزيتيف بلي انا انتريسي، اشنو هما لي بابي اللي خاصني نلقى. دير راسك انت ما فاهم والو، ما عمرك سمعتي شي حاجه. كاين التليفون، كاين الميل، كونتاكتيهم على لي بابي، حيت راه بوتيتر شاك اني راه كيبدلوا شي حاجه. كونتاكتيهم على لا دات ديال ديبو ديال لي دوسي، حيت راه كيتبدل لا دات، parfois c'est mars, parfois c'est février. Il faut vraiment faire attention les dates. كيكون لا دات ديال ديبو دوسي، كاين لا دات ديال الماستر. كاينين الناس ديك الساعه، كاينين دوز ستوديون اللي فاش انا جيت كانوا دفعوا لا بورس في لو طون ديالو، ريسبكتاو فريمون لي ديلي. باغ كونطخ في الماستر، داك الماستر اللي كانوا دفعوا ليه ما عرفتش شنو وقع لهم، بقاو معطلين وما بقاوش كيغولونسيو، ولا داك جات لاكسبتاسيون ديال لا بورس، وهما كانت عندهم لا بورس، ولكن الماستر ما بقاوش كيغولونسيو وبقاو معطلين، تفات عليهم الحال، ولا بورس كانت عندهم، ودوماج انه الماستر فات عليه الوقت، ودوكو بقاو في المغرب ما استغلوش انه ديك الفرصه انهم كانت عندهم لا بورس انهم يقراو بها. دونك يفو فيغ اتونسيون. كونتاكتيو هاد لي دو بيرسون، كاين وحده سميتها ماريلين اي ميغيل، كونتاكتيوهم، طلبوا منهم بلوس دانفو، قولوا لهم بلي انكم راكم انتريسي بهاد لا بورس، واشنو هي لا دات اللي ما خصكش تفوتها على حساب لاني اللي انت بغيتي، بحال